اقسم لك بالله عبارة نتاعي ملك. اكيد اكيد. اقسم لك بالله وجعني قلبي عليه والله. توجع اي. نهار اللي دخلت حلت فمي من كثر ما تخلع الواحد وحده. كنا دخلت وحدها ولا خلعناها بها. اغسل الكتب اخويا. اغسل. لا حول الله. اغسل. هذوما بيروات هذوما. اغسل. رجال اختصنا في الطبعة. اغسل كيف كيفاش. طاح من القوة. قوة الماء. L'imprimante، تغسل l'imprimante. ساعد روح مسلك بك. ايوا. باش واحد باش يعفس على يا خويا الماء يغسل لهنا. ذخيرة ذخيرة والله العظيم وجع القلب. هو باش يمشي من هنا يرجع فما عندنا من هنا. لحظة برك خلينا نخطف من هنا الساعة خاطر من حجم الكارثة كبير ياسر. لا حول الله. فما شوية ضوء من هنا هكا. لا قصينا تحلم. فهمتي كارثة كبيرة ياسر. كتبها في الوطا. كتب مش تعرف سهي غيدك مش تعرف. Voilà justement انا باش نتاع informatique انا خدمناهم الايامات وتكيات هذوما. واضح. هذا كتاب 250,000. واضح. يا خويا راهو المرة الجاية احمد كردو ظريف قال لي اسمه ب 10 ملايين كان كتب. تصور انت 20 كتاب في 250 اخويا. تصور انت 20 باهي معناتها فعل متر ونص كله مضرور معناتها. مضرور كله تضرر تعرف خويا. اللي فوق ما تمسش على الاقل. ريت زوج rayons نجات الفوق. Voilà حتى هنا معناتها ال trois rayons لوتا مضرورين. Oui ريت ثلاثة rayons نجات هذوما برك اللي منهم اما الباقي. اي واضح اي متر ونص متر ونص وردتين. متر ونص متر و40 محسوب. واضح. منعوا الفاقة برك. هو خويا الضوء تاعو. شيء كبير مشت في سيدي. الضوء من هنا اطلع فوق البير. لا ما دخلتش انا والله اول مرة. ما حبيتش ندخل. اجل اخويا هذاك ال rideau من غادي. هاني باش نشوف كيفاش. اي ال rideau ذاك اجل ال rideau ذاك. تاع هذا. ال rideau قدامك ال rideau قدامك هذاك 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 هذاك. هاي اجل هاي خلي بالك شوية هاي. حطها فوق ال porte-manteau رد بالك. والله يعطيك الصحة هكا تبان الصورة أكثر. صور خويا صور فيك صور. ما خلال معناتها المأساة هذه ندعو جميع الجمعيات والسلطة وكذا ترجع لنا المكتبة هذه ترجع تعاون عنا على الأقل يعاونوا حتى من الخواص معناتها يعاونوا باش ترجع المكتبة كما كانت vraiment كارثة. إن شاء الله خويا إن شاء الله. نقولوا شيء طيب طيب.